الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رئيس الحفل المؤقر وحضرات الحكم وأساتذة الأجلاء وإخوة الأفاضل، أشكر لأساتذتنا الكرام الذين أتاحوا لي هذه الفرصة السعيدة المباركة الميمونة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة باللغة العربية الفصحى حول الموضوع ولد الهدى فالكائنات ضياء. أيها الإخوة، أصبحت الديانات العظمى قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم فريسة العابثين والمتلاعبين ولعبة المحدثين والمنافقين، وساد الظلام في العالم وغاب النور والعلم، وخفتت الأصوات التي رفعها الأنبياء والمرسلون في عصورهم بالتوحيد النقي الدين الخالص حتى فقدت روحها وشكلها، فلو بعث أصحابها الأولون وأنبياؤها المرسلون أنكروها وتجاهلوها. أصبحت اليهودية مجموعة من طقوس وتقاليد لا روح فيها ولا حياة، وهي ديانة سلالية لا تحمل للعالم رسالة ولا للأمم دعوة ولا للإنسانية رحمة. أما المسيحية فقد امتحنت بتحريف الغالين وانتهال المبطلين وتأويل الجاهلين منذ عصرها الأول، وأصبح كل ذلك ركاما دفنت تحته تعاليم المسيح البسيطة، واختفى نور التوحيد وراء هذه السحب الكثيفة. أما المجوس فقد عكفوا على عبادة النار، يعبدونها ويبنون لها هياكل ومعابد، يسيرون على هواهم ما تملي عليهم نفوسهم. أما البرهمية دين الهند الأصلي فقد امتازت بكثرة المعبودات والآلهة حتى بلغت إلى الملايين، وكذلك كان شأن الذين يسكنون في البلاد الأخرى لا صلة لهم بالأديان السماوية والكتب الإلهية التي أنزلها الله سبحانه وتعالى على رسله، وكانت الأديان كلها قد تبدلت وتغيرت وتشكلت بصورة مختلفة. أما العرب فقد ابتلوا في العصر الأخير بوثنية سخيفة لا يوجد لها نذير ومثيل، وترقوا في الشرك فاتخذوا من دون الله آلهة، وانغمست العرب في الوثنية وعبادة الأصنام بأبشع أشكالها، وكان لكل قبيلة أو ناحية أو مدينة صنم خاص، بل لكل بيت صنم خصوصي. وكان في جوف الكعبة التي بناها إبراهيم عليه الصلاة والسلام 360 صنما، وساءت أخلاق العرب. أيها السادة، وبالجملة فقد كانت الإنسانية في عصر البعثة في طريق الانتحار وفي عريقة الأوهام، وكان الإنسان في هذا القرن قد نسي خالقه فنسي نفسه ومصيره، وفقد رشده وقوة التمييز بين الخير والشر، وربما كان إقليم واسع وبلد كبير ليس فيه أحد يهمه دينه ويعبد ربه ولا يشرك به شيئا. في هذه الحال اقتضت حكمة الله ومشيئته أن تنقذهم من الغواية والضلالة وترشدهم إلى الهداية والسعادة. فولد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين اليوم 12 من شهر ربيع الأول سنة 700 و500 من الميلاد، وكان أسعد يوم طلعت فيه شمس الإسلام. وشب رسول الله صلى الله عليه وسلم محفوظا من الله تعالى بعيدا من أقدار الجاهلية وعاداتها وتقاليدها
وأعظمهم أمانة وأبعدهم من الفحش والبذاءة، وكان عونا على البر والتقوى، وكان يأكل من نتيجة عمله ويقنع بالقوت. ولما أتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهرت تباشير الصبح وطلائع السعادة، وتلك سنة الله إذا اشتد الظلام وطالت الشقوة. يا أنجال الملة الإسلامية، إن أردنا الخروج والتفلت في هذا الزمان من الأزمات والمصائب المتنوعة ومن الذلة والهوان ومن الاستكانة والمهانة والعبودية للإنسان التي أحاطت بنا من كل جانب ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، إذا لا بد لنا أن نرجع إلى الله وأحكامه وشريعته السامية الغراء، ونتوب إليه توبة نصوحا، ونعتصم بحبل الله المتين، ونتمسك بشريعته الغراء كي تنقطع عنا سحابة الأزمات المتراكمة، ويستظل النوع البشري تحت شجرة الإسلام. لقد أجاد الشاعر العربي: ولد الهدى فالكائنات ضياء، ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وتناء. أكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، أحسن وأجاد الخطبة، آتاه الله الحكمة وفصل الخطاب.